انت توقعاتي عبد الخالق، انت يعني شلون ما تلوفها، شلون ما تجيبها، لو قد تختار قد تصلي استخاره تطلق. لا. كرر معاه صار كوم تقول كرر يطلق ولحد الان لا طلق. قرر لا يتزوج، انا نظريتي غيرتها بيه. قرر يتزوج. والله شاي يخبل صاير. يتزوج، اي غير السالفة. ايه خاف. قول خاف. ابو مو اليوم قال لك لا تسلم امرك بيد مرة. ايه قال لك. قال لك. النبي عليه الصلاة والسلام قال، النبي عليه الصلاة والسلام كان يستشير المراة. يستشير بس الامر كله يمهم. لا ما ياخذ، بس يستشيرها، ياخذ الراي الصائب من عندها، اذا رايها صائب. يعني انت ما عندك راي وهي رايها صائب. يا حسرة على. بس قول هسه موقفك على الزواج، المادة لو شنو؟ عندي مرتي تسوى الدنيا وما فيها. والله يخاف. والله العظيم ما تخيلته. والله يخاف. ما تخيلته يعني هيك. قول اخاف قدام الكاميرا. اي صدق قول. اخاف. ها شنو حتى يشوفها؟ يشوفها انا حتى بغيابي كان ما حتى بغيابي كان ما اخونك. عندي تسوى الدنيا وما فيها. مرتي حبيبتي زوجتي. لا شلون ذاك اليوم تقول لي بس الله يمكنني اسوي هيك واسوي هيك. هسه زينة. شنو هسه زينة؟ شنو كانت مو زينة يعني؟ عبد الخالق انت نظريتي بيك اذا ما تفرش الفجه بالمحكمه ما ارتاح. انا من باب المحكمة. شلون ما اشوفها هيك اظنه. ايه.